مساء الخير، talk of the town. Sorry، بعد في انت مش بعينك تعملها هالبرمه. روحوا بيجي ساعة البد. عودنا عليك. بدنا نقلكم ألف مبروك على خطبتكم، وبدنا نتجوز على عيد. بس أي عيد؟ في عيد ما بحبها كثير، صعب نلاقي اليوم شخص مناسب. سيبنا نقول لك ألف مبروك، خلقت بنتك ميان. يا صغيري يا غالي، كل بتعيط لهم باسمهم، أنا بارني. أنا أقول ما مجرد ما قالت له لا على الكف الأول، يعني صح. هي عاشت مزبوط. كل حياتها عم تتعنف. المرأة ممكن تقتل لأنه عنفت قبل. على السكين يا بطيخ. نعرف إنك ألماني للعظم. شبقت cameraman بالقلم على الهواء. لما ضرب القلم براسه مش سكت دغري، يعمل على العالي هيك. حديث البلد الخميس 9:30 المساء على MTV.